السلام عليكم، ازيكم يا اصحابي؟ اهلا بيكم في قناتي سهر ستايل. النهارده هنعمل مع بعض علاقه المفاتيح دي. هي منها علاقه وفيها مرايه وشكلها ديكوري شكل حلو يعني. ان شاء الله تعجبكم. الفيديو يكون سهل عليكم. لو عجبكم متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للقناه. ويلا نبدا. احنا كل الكراتين اللي هنحتاجها 3 قطع كرتون مقاس 30 في 40 سم. هو ده كل اللي هنحتاجه. هنيجي من فوق نرسم فيها مثلث كده ونقصه في ال3 قطع بالشكل ده. نسيب واحده منهم سليمه على جنب وناخد الاتنين التانيين نرسم فيهم مربع في النص مقاسه 20 في 20 سم ونقص المربع ده. يبقى معانا 2 مفرغين من النص وواحده سليمه. ونبدا نلزق ال3 فوق بعض بالغيره. نحط عليهم غيره خشب كده مخففينها بشويه ميه ونلزقهم فوق بعض. نحط السليمه الاول وبعد كده نلزق فوقها الاتنين اللي هما المفرغين دول بالشكل ده. هناخد بقى المستطيلين اللي فرغناهم من النص. اول واحد هنقص منه 4 قطع كرتون عرضهم 4 سنتي، وطبعا طولهم هو ال20 سنتي نفس مقاس المستطيل اللي احنا قصيناه، ونلزق كل اتنين مع بعض بالغيره. المستطيل التاني نقص منه قطعتين كرتون مقاس 9.5 في 19 سنتي، ونبدأ نرسم عليه كده شكل الشيش يعني. ونقص الشكل بالطريقه ديت ان احنا يعني كانه شكل الشيش بتاع الشباك. نجيب القطعتين اللي احنا لزقناهم في بعض بالغيره دول ونحف منهم كده جزء في الجنب بحيث يعملوا مثلث، ونلزقهم على المثلث اللي قصيناه في الكرتونه من فوق بحيث يبقى معانا بالشكل ده. بعدين هنجيب اي ورق خفيف عندنا، ورق كرافت او ورق جرايد او مناديل او اي ورق خفيف موجود، ونلزقه على حواف الكرتون بالغيره علشان يداري فتحات الكرتون اللي هي في الجوانب دي. بعدين هنجيب الدهان البلاستيك بتاعنا ونبدا ندهن القطعه بتاعتنا كلها باللون الابيض. وما ننساش الشيش كمان ندهنه هو كمان طبعا باللون الابيض. هيبقى معانا كده بالشكل ده. بعدين جبت شويه دهان ابيض وعليهم نقطتين من اللون الجملي وشويه دهان ابيض عليهم نقطتين من اللون الاحمر. هدهن القطعه نفسها باللون اللي هو البيج، وادهن الشيش باللون البينك يبقى مختلف شويه. طبعا انتوا اختاروا الالوان اللي تحبوها يعني، ادهنوا باللون اللي انتوا عايزينه. بعدين قصيت كلمه هوم دي بالفوم. انا كنت طابعه كلمه بس لونها كان مقارب قوي اللي انا عاملاها للون البيج اللي انا حطاه، فكانت مش هتبقى باينه، فعشان كده قصيت كلمه هوم دي بالفوم. اجيب بقى ورنيش مائي لزقتها بقى لزقت كلمه هوم دي بالغيره. اجيب الورنيش المائي واعمل طبقه على القطعه بتاعتي كلها عشان تبقى عازله لاي حاجه تيجي عليها، وادهن على الشيش كمان بالورنيش المائي. جبت دول من عند الموان، الواحده ب3 جنيه ونص. قولوا له عايزين شماعات، في منها اللي هي هوك واحد وفي اللي هي 2 كده. وربطتها بالمسامير، وطبعا المفصلات كمان اللي في الجوانب هنعملها بالمسامير. حطيت شويه غيره وجبت مرايه 20 في 20 ولزقتها على الغيره. اما القفل اللي في النص ده ممكن تجيبوه من عند بتوع مستلزمات الستاير او من عند الموان، قولوا له عصفوره هو اسمه كده. وكمان هنعلقهم بقى بالعلاقات دي، هنربطها برده بالمسامير. لو مش عايزين تربطوا الحاجات دي بالمسامير ممكن تلزقوها بالشمع عادي. وده يبقى الشكل النهائي بتاعنا. يا رب يعجبكم. لو الفيديو عجبكم متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للقناه، واشوفكم الفيديو الجاي. باي.